اللهم صل على محمد وآل محمد واسمع دعائي إذا دعوتك واسمع ندائي إذا ناديتك واقبل علي إذا ناجيتك فقد هربت إليك ووقفت بين يديك مستكينا لك متضرعا إليك راجيا لما لديك ثوابي وتعلم ما في نفسي وتخبر حاجتي وتعرف ضميري ولا يخفى عليك أمر منقلبي ومثواي وما أريد أن أبدأ به من منطقي وأتفوه به من تلبتي وأرجو لعاقبتي وقد جرت مقاديرك علي يا سيدي فيما يكون مني إلى آخر عمري من سريرتي وعلانيتي وبيدك لا بيد غيرك زيادتي ونقصي ونفي وذري إلهي إن حرمتني فمن ذا الذي يرزقني وإن أخذلتني فمن ذا الذي ينصرني إلهي أعوذ بك من غضبك وولول سخطك إلهي إن كنت غير مستاهل لرحمتك فأنت أهل أن تجود علي بفضل سعتك إلهي كأني بنفسي واقفة بين يديك وقد أذلها حسن توكلي عليك فقلت ما أنت أهل وتغمدتني بعفوك إلهي إن عفوت فمن أولى منك بذلك وإن كان قد دنا أجلي ولم يدنني منك عملي فقد جعلت الإقرار بالذنب إليك وسيلتي إلهي قد جرت على نفسي في النذر لها فلا الويل إن لم تغفر لها إلهي لم يزل بالركاب علي أيام حياتي فلا تغتبر رجلني في مماتي إلهي كيف يس من حسن نظرك لي بعد مماتي وأنت لم تبلني إلا الجميل في حياتي إلهي تولى من أمري ما أنت له وعد علي بفضلك على مذنب قد غمره جهله إلهي قد سترت علي ذنوبا في الدنيا وأنا أحوج إلى سترها علي من كف الأخرى إلهي قد أحسنت إلي
إذ لم تظهر على أحد من عبادك الصالحين فلا تفضحني يوم القيامة على رؤوس الأشهاد إلهي جودك بسط أملي وعفوك أفضل من أملي إلهي فسرني بلقائك يوم تقضي فيه بين عبادك إلهي اعتذاري إليك اعتذار من لم يستغن عن قبول عذرك فاقبل عذري يا أكرم من اعتذر إليه المسيئون إلهي لا ترد حاجتي ولا تخيب تمييز ولا تعتى منك رجائي بأملي إلهي لو أردت أباني لم تهدني ولو أردت فضيلتي لم تعفني إلهي ما أظنك تردني في حاجة قد أفنيت عمري في طلبها منك إلهي فلك الحمد أبدا أبدا دائما سرمدا يزيد ولا يبيد كما تحب وترضى إلهي إن أخذتني بجرمي أخذتك بعفوك وإن أخذتني بذنوبي أخذتك بمغفرتك وإن أدخلتني النار ولم تعلم أني أحبك إلهي إن كان صبر في جنب طاعتك عملي فقد كبر في جنب رجائك عملي إلهي كيف أنقلب من عندك بالخيبة مهروم فقد كان حسن ظني بجودك أن تقلبني بالنجاة مرهوما إلهي وقد أفنيت عمري في شرة السماك وأبليت شبابي في سكرة التباعد منك إلهي فلم أستيقظ أيام اغتراري بك وركوني إلى سبيل سخطك إلهي وأنا عبدك وابن عبدك قائم بين يديك متوسل بكرمك إليك إلهي أنا عبد أتنزل إليك مما كنت أواجهك به من قلة استحيائي من نذرك وأطلب العفو منك إذ العفو نأتون لكرمك إلهي لم يكن لي هول فانتقلبني عن معصيتك إلا في وقت أيقظتني لمحبتك وكما أردت أن أكون كنت فشكرتك بإدخالي في كرمك ولتطهير قلبي من أوساخ الغفلتك إلهي
انظر إلي نذر من ناديته فأجابك واستعملته بمعونتك فأتاك يا قريبا لا يبعد عن المغتر به ويا جوادا لا يبخل عمن رجا ثوابه إلهي هب لي قلبا يدنيه منك شوقه ولسانا يرفع إليك صدقه ونظرا يقربه منك حقه إلهي إن من تعرف بك غير مجهود ومن لاذ بك غير مخذول ومن أقبلت عليه غير مملوك إلهي إن من انتاج بك لمستنيد وإن من ارتسم بك لمستجيب وقد لذت بك يا إلهي فلا تخيب ذني من رحمتك ولا تعجبني عن رافتك إلهي أقمني في أهل ولايتك مقام من رجى الزيادة من محبتك إلهي وألمني ولن بذكرك إلى ذكرك وهمتي في روح نجاه أسمائك ومهل قدسك إلهي بك عليك إلا ألقتني بمهل أهل طاعتك والمثوى الصالح من مرضاتك فإني لا أقدر لنفسي دفعا ولا أملك لها نفعا إلهي أنا عبدك الضعيف المذنب ومملوكك المنيب فلا تجعلني ممن سرفت عنه وجهك فأجبه سهوه عن عفوك إلهي هب لي كمال الانقطاع إليك وانر أبصار قلوبنا بضياء نظرها إليك حتى تخرج أبصار القلوب وجب النور فتصل إلى معدن العدم وتسير أرواحنا معلقة بعز قدسك إلهي واجعلني ممن ناديته فأجابك فلاغبته فسأل جلالك فناجيته سرا وأمل لك جهرا إلهي لمسلط على حسن ظني قنوت الأياس ولن قطع رجائي من جميل كرمك إلهي إن كانت الخطايا قد أسقطتني لديك فاسفغ عني بحسن توكلي عليك إلهي إن أطفتني الذنوب من مكارم لطفك فقد نبهني اليقين إلى كرمة فضلك إلهي إن أنامتني الغفلة عن الاستعداد للقائك فقد نبهتني المعرفة بكرم آلائك إلهي إن دعني إلى النار عظيم عقابك فقد دعني إلى الجنة جزيل ثوابك إلهي فلك أسأل وإليك أبتهل وأرغب فأسألك أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تجعلني ممن يديم ذكرك ولا ينقض عهدك
ولا يغفل عن شكرك ولا يستخف بأمرك إلهي بلغني بنور عزك لبت فأكون لك عارفا وعن سواك منحرفا ومنك خائفا مراقبا يا ذا الجلال والإكرام وصلى الله على محمد رسوله وآله الطاهرين وسلم تسليما كثيرا.